السلام عليكم. وعليكم السلام. ايوا. وعليكم السلام. دير روحك راك في test هكذا. هذاك l'ISO هذا قدامك. لا. نحط فيزو قدامي. لاش؟ Les tests تاع التواترة، كل واحد يعقب لك ال test على واه يركز لك، ça dépend كيما يحب هو. ماشي، نبدا لك بالسهلة خلاص اللي الناس كل يديروها ال test. نبدا لك، اعطيني تشوف السلو ولا قلم رصاص. ماشي، l'exemple هذا اللي معروف، ال test اللي باين خلاص، يقول لك ديرة لي بالسلك، روح réaliser لي هذا بالسلك. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. الحمد لله. وري لي هنا، وري لي انت تخدم، وري لي وهو يشرح لي بعد. ما عيطناش حسن. اما les juniors ومن بعد les seniors. هكا هكا راك تقول هكا. شوفوا يلعبوا به القياسات. كيف درتي؟ يجي هك يطلع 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 يروح هك ويجي. Très bien. زيد. هذا exemple. Est-ce que الشيخ هاي مشوش انت حسن؟ انا من تحت l'ingénieur. كي ما كان كيما test. احسب لي هذا، احسب لي la différence بين les extrémités شحال؟ شنو les extrémités هذا؟ من هذا لهذا. ها شحال؟ من البريده للبريده. ها شحال الفرق بين le nord؟ الفرق بين le nord هذا و le nord هذا، est-ce que كي تحسبو تلقاه ولا ما ها؟ تحكي لي على هذا؟ ها شحال عندك le nord هنا وشحال عندك le nord هنا؟ كون تحسبهم من بعضهم شحال يجيو؟ مش كيما بعضهم. يعني بالي ماشي كيما تنقص من ال nord هذا تلقى قد عندك هادي. تلقاه sûr. كنا نحسبوهم. نحسبوهم. اعطيني تشوف calculatrice. كنت تحسب le nord هنا قد هنايا le nord 2410. Le nord شوف من عطي. ها le nord، ها le nord تاعي 7136. صح شوف وين عطيو لك le nord. حاجة باينة من l'extrémité. ها la bride 7136 وهنايا شحال le nord؟ 8888. قد la différence بيناتهم؟ Calculatrice تاع التليفون. Calculatrice عاود احسبها مليح. انا كون نمد لك ال calculatrice تاعي تفضل بيلا. ركب له حسن. قد قلنا هذه 29 8 8 8 8 ناقص 29 700 قلنا 36. قد تلقاها 1752. 1752. Est-ce que هذا la longueur هو هذا؟ هذا وهذا كي بعضهم. La longueur هذه كيفاه؟ هي هذه الطول تاع ال pipe كامل هي هذه. على حتى malgré نقصتي les nords من بعضهم خرجت لك هذه. هذه كي تكون diagonale شيش. وعلى حتى ماشي هي نفسها. خلينا لي فوق الجامع تاع رمضان جميع. على حتى ماشي هي. هاي باينة la différence parce que علاه كي دير la projection تاعك suivant le nord. ماشي هذه المسافة اللي لقيتيها صدقينا. افتح 1752 تاع la projection، ولكن في الحقيقة الطول تاع ال pipe راهو plus. هاي خاطي نفسها. Exprès عطيتك l'exemple هذا parce que فيه هادي وعلى بالي تتكلح فيها. هادي النقطة كون تجيبها قد قد exactement تلقاها هنايا، ما تلقاهاش هنا. ها هو هنا خسرتي في ال test. ها واش راه ندير لك هكا؟ ما فهمتش انا هذيك انا. واش ما فهمتيش؟ خسرتي في ال test، واش حنزيدك انا؟